هلا والله شباب، شلونكم؟ طبعا اليوم راح اعطيكم سر ما حد مطيكم اياه، بس كل المطلوب من عندك انه توقف بهاي المسافة البعد عنك وعن الدمية. حلو، 5 امتار. اي بس قبل ما اكمل لك السر هذا العظيم مال انتشار الطلق، سوي لي 700 مرة حركة ما اعرف شنية. المهم هسه احنا وقفنا هنا عن بعد 5 امتار، شو تسوي؟ ترمي هيك باو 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 باو، راح تجي هيدات. يعني انت مو تجيني وتقول لي ها انت كذاب وانت واقف لي من هنا تريد سر انتشار الطلق، اكيد من هنا ما راح تجيب هيدات. يعني ياس لا اجتي هيدات، لا يعني انت مو واقف هنا بهاي المسافة وتريد تجيب خرب هم اجتي هيد، مو واقف هنا بهاي. المهم اتمنى وصلت الفكرة شباب. وشغلة ثانية هاي طبعا هم ما حد مطيكم اياها، هم لازم تسوون 7000 مرة تشاركون جماعتكم. باوع هاي ال joystick شوفها، لازم تدخل على مفاتيح التحكم تخصيص، شوف الحجم مالتها لازم تسويه 90 على قد اصبعك. حلو، هنا لما سويته 90 ايش راح يسوي عندك؟ راح يقلل عندك انتشار الطلق. ليش؟ لان انت سويته 90، بينما يجون يضحكون عليك ويقولوا لك لا ما له دخل، ما له دخل ال joystick والحجم مال ال joystick. لا صديقي لازم تسويه انت 90، لو اذا تسويه على حجم اصبعك، لو مثلا خليه بالمكان اللي يعجب، يعني اللي تقدر تلمس بيه بخشمك. ما اعرف شو اقول، اتمنى وصلت الفكرة، ومو تنسون 700 مرة مشاركة جماعتكم على مود نستمر بهاي السلسلة الكذبية. بس اهم شي مو تنسون النصيحة على بعد 5 امتار، واذا عجبك خليلي like ومتابعة وبكيفك بعد.